كل يوم معلومة طبية جديدة. الحامل والشخير. يحدث عند كثير من الحوامل بعد 16 أسبوع من الحمل، سببه احتقان الأنف والهرمونات وزيادة الوزن. طب إيه هي المضاعفات؟ انقطاع النفس أثناء النوم، الإرهاق، احتمال ارتفاع ضغط الدم، وممكن يحصل سكري الحمل. هنعالجه إزاي؟ الرياضة والتحكم في الوزن، النوم على الجنب، النوم على وسادة مرتفعة عشان نرفع الظهر. إن إحنا هنناقش الطبيب بتاعنا لو في أي مشكلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.